حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا قاضي الحاجات يا دافع البليات يا حل المشكلات يا كافي المنات يا شافي المراد يا منزل البركات يا مسبب الأسباب يا رافع الدرجات يا مجيب الدعوات يا يمان الخائفين يا خير الناصرين يا دليل المطيرين يا بيعة المستغيثين وبسنا يوم فرع المحزونين رب عني مغلوبا فانتصر يا الله يا رحمن يا رحيم يا ارحم الراحمين تیسرا کلمہ شریف سبحان اللہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم اللہم استرنی بسترک الجمیل درود پاک صلی اللہ علی حبیب محمد وعلی صحابہ وسلم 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 حقا آمین.